بعد مغادرة خالد رضي الله عنه لمدينة عين التمر لمساعدة عياض بن غنم وجيش المسلمين الثاني في دومة الجندل، وصلت الأنباء سريعا للعاصمة الفارسية بمغادرته للعراق مع جزء كبير من جيشه. فارتاح البلاط الفارسي كثيرا لهذه الأنباء، وانتشرت الرغبة بينهم في طرد المسلمين واستعادة الهيبة والأراضي التي ضموها منهم. فالفرس كانوا قد اتخذوا قرارا بعد معركة أليس بعدم التواجه مع جيش يقوده خالد بن الوليد من جديد، ولكن كان الأمر مختلفا تماما إذا كان الجيش تحت قيادة رجل آخر. وعلى الفور بدأ بهمن جاذويه القائد العام للجيش الفارسي بالعمل على تجهيز الجيش، وما هي إلا أيام قليلة حتى كان هناك جيشا جديدا جاهزا مكون من الفلول الهاربة من معركة أليس ومن المقاتلين الذين تم سحبهم من حاميات الفرس ومن مقاتلين جدد. وفي خلال تجهيز الجيش وصلت رسائل إلى بهمن من قادة القبائل العربية يطلبون التحالف مع الجيش الفارسي للقضاء على المسلمين. فعرب الجزيرة كانوا في شدة الغضب من مقتل زعيمهم عقة بن أبي عقة في معركة عين التمر الأخيرة، وأرادوا استعادة الأراضي التي ضمها المسلمون والانتقام منهم. فازدادت سعادة بهمن بتلك الأنباء ووافق على طلبهم، وبدأ الجميع يستعد للحرب. قسم بهمن القوات الفارسية إلى نصفين، على أن يكون النصف الأول تحت قيادة قائد اسمه روزبة، وكانت مهمته التوجه إلى مدينة الحصيد. أما الجيش الثاني فكان تحت قيادة قائد اسمه زرمهر، والذي تحرك بالجيش قاصدا مدينة الخنافس. وكان الهدف من تقسيم الجيوش هو تسهيل الحركة على كل جيش بما يحمله من معدات وأسلحة ثقيلة. وكانت الخطة تقتضي بأن يجتمع الجيشان سويا بعد ذلك للتوجه إلى هدفهما الأساسي بمدينة الأنبار. في تلك الأثناء كانت عيون المسلمين المنتشرة في كل مكان أرسلت سريعا إلى الزبرقان بن بدر التميمي عامل خالد بن الوليد على مدينة الأنبار لتخبره بتحرك القوات الفارسية من العاصمة. فلم يضيع هذا الرجل الوقت، وقام بإرسال رسالة عاجلة إلى القعقاع بن عمرو خليفة خالد على إمارة الحيرة ليطلب المساعدة. ولأن القعقاع بن عمرو كان من مدرسة خالد القتالية وكان يعرف جيدا أهمية استغلال الوقت في الحروب، قام فورا بمجرد تسلمه الرسالة باستدعاء بعض الكتائب التي أرسلها خالد بين نهري دجلة والفرات، وقام بحشدها بالحيرة. فلما اجتمع الجميع قام بتقسيم الجيش إلى كتيبتين، على أن تسير الكتيبة الأولى بقيادة أعبد السعدي إلى مدينة الحصيد، وتسير الكتيبة الثانية بقيادة عروة البارقي إلى مدينة الخنافس. وأعطاهما الأوامر بصد تقدم القوات الفارسية ومنعها من الوصول لمدينة الأنبار بأي شكل. وبالفعل تقدم كل قائد سريعا بكتيبته نحو هدفه، واستطاعوا الوصول بالفعل للمدن قبل وصول القوات الفارسية لها، وأغلقوا الطريق أمامهم للوصول إلى مدينة الأنبار. فلما رأى الفرس جيش المسلمين يسد الطريق للأنبار، فضلوا عدم الاشتباك معهم والانتظار حتى يجتمع معهم المقاتلون من القبائل العربية التي كاتبتهم. ولعل ذلك الأمر يبين لنا مدى السرعة التي تمتع بها المسلمون في اتخاذ القرارات والتحرك لتنفيذها دون إضاعة الوقت، ومدى البطء الذي عانى منه الفرس والعرب في تحضير القوات والتحرك من مكانهم. فمنذ خروج الفرس من العاصمة بلغ خبر خروجهم الزبرقان بن بدر بمدينة الأنبار والقعقاع بن عمرو بعده بالحيرة، أي أن الخبر قطع أكثر من 250 كيلو، وصارت بعدها الكتائب التي أرسلها القعقاع إلى هدفها وقطعت أكثر من 170 كيلو. ورغم ذلك وصلوا قبل وصول القوات الفارسية إلى المدن المذكورة سابقا. في خلال تلك الأحداث وصل خالد بن الوليد إلى مدينة الحيرة من مدينة دومة الجندل بعدما استطاع ضم الحصن بالمدينة، وأحضر معه عياض بن غنم وقوات المسلمين التي كانت عالقة بالمدينة. فقدم له القعقاع بن عمرو تقريرا بما حدث في الفترة الماضية، فبدأ خالد على الفور في دراسة الموقف والتحضير للخطوة القادمة. علم خالد رضي الله عنه بتواجد جيشين فارسيين أمام مدن الحصيد والخنافس، ووصلت إليه الأخبار بتجمع القوات العربية المحالفة للفرس في مكانين. المجموعة الأولى والتي كانت أكبر عددا تواجدت في مدينة المصيخ تحت قيادة زعيم يدعى هذيل بن عمران. أما الثانية فكان يتم تجهيزها في مدينتي الثني والزميل
تحت قيادة زعيم آخر يدعى ربيعة بن بجير. وكانت النية أن تجتمع القوات العربية بعد اكتمالها مع الجيوش الفارسية، فيكون بذلك جيشا كبيرا يستطيع الهجوم على المسلمين بمدينة الحيرة. ولذلك كانت الخطة التي وضعها خالد بن الوليد رضي الله عنه تعتمد في الأساس على منع تجمع الجيوش الأربعة قبل أن تصبح جيشا كبيرا لا يقهر، وتدمير كل جيش على حدة، وفي نفس الوقت يقوم بتأمين مدينة الحيرة ضد أي هجوم، بينما يقوم المسلمون بتنفيذ الشق الأول من الخطة. فقام على الفور بتقسيم القوات إلى كتيبتين تحت قيادة القعقاع بن عمرو التميمي وأبي ليلى السعدي، وأمرهما بالذهاب إلى مدينة عين التمر والانتظار حتى يأتي لهما ببقية الرجال بعد أن يرتاحوا من عناء السفر. وقام خالد بتنظيم القوات الجديدة القادمة من مدينة دومة الجندل تحت قيادة عياض بن غنم، وكلفها بحماية إمارة الحيرة ضد أي هجوم من الفرس. ولعل ذلك كان قرارا حكيما من خالد بن الوليد، فالقوات القادمة من مدينة دومة الجندل كانت حديثة العهد بالأراضي العراقية ولم تشتبك مسبقا مع الفرس، فأراد خالد أن يتحرك بجيش واجه الفرس مرارا وتكرارا واستطاعوا هزيمتهم ويملك عليهم الجرأة. ولذلك أصدر الأوامر ببقاء عياض وجيشه بالحيرة للدفاع عنها حتى يعتادوا المكان، وأرسل القوات ذات الخبرة لمهمة قتال الفرس. وبعد اطمئنانه على تنفيذ الجميع لأوامره، خرج فورا على رأس بقية الجيش الإسلامي وسار في نفس الطريق حتى وصل لمدينة عين التمر، واجتمع مع قادة الكتائب المتواجدة هناك. بعد اجتماع الجميع في مدينة عين التمر، قرر خالد بن الوليد تقسيم الجيش إلى 3 ألوية، وكان كل لواء يضم 5000 جندي. وأمر اللواء الأول بقيادة القعقاع بن عمرو بالتوجه لمدينة الحصيد والاجتماع مع المسلمين بها، والقضاء بعدها على الجيش الفارسي الأول بقيادة روزبة. أما اللواء الثاني فكان تحت قيادة أبي ليلى، وأمره بالذهاب إلى مدينة الخنافس والقضاء على الجيش الفارسي بقيادة زرمهر، واحتفظ لنفسه باللواء الثالث كخط احتياط حتى يكون جاهزا لصد الهجوم على الحيرة إذا ما أتاها من العرب بمدينتي الثني والزميل. وبالفعل تقدم القعقاع بلوائه نحو مدينة الحصيد، وتبعه أبو ليلى السعدي بلوائه نحو الخنافس. فلما بلغت أنباء اقتراب القعقاع من روزبة، أرسل هذا القائد الفارسي سريعا رسالة إلى زرمهر وطلب منه الحضور سريعا والانضمام إليه، ولكن لم يستطع زرمهر أن يحرك الجيش الثاني دون أن يتلقى الأوامر من بهمن جاذويه، فقرر أن يأخذ الفرس الخاص به ويتجه سريعا نحو مدينة الحصيد ليتأكد من الأخبار، وترك مهمة قيادة الجيش الفارسي الثاني لنائبه مهبوذان. وفي اليوم 10 من شهر شعبان من العام 12 هجريا، وصل القائد الفارسي زرمهر لمدينة الحصيد في نفس وقت وصول القعقاع بن عمرو وجيش المسلمين للمدينة، فاستعد الطرفان سريعا لبدء الاشتباك، ونشر كل طرف القوات بترتيب القتال المعتاد، فكان الجنود في منتصف الجيش وتمركز الفرسان في الأجنحة، وبدأ القتال بالمبارزات بين قادة الجيوش. فخرج القعقاع بن عمرو لمقاتلة زرمهر الفارسي، وخرج أحد رجال المسلمين وكان يدعى عصمة بن عبد الله لقتال روزبة. وفي غضون لحظات تمكن القعقاع وعصمة من الانقضاض على أعدائهم وقتلوهم بضربة سيف محكمة أمام أعين الجيش الفارسي، فارتبكت الصفوف الفارسية لما حدث لقادتهم. واستغل القعقاع ذلك الأمر وأصدر الأوامر بالهجوم السريع على الجنود الفارسيين، وما هي إلا لحظات حتى كان الجيشان يتلاحمان، وجنود المسلمين يسددون الضربات تلو الأخرى ويسقطون جنود الفرس صرعى على الأرض. فتم قتل عدد كبير من الفرس في مدينة الحصيد، وهرب من استطاع نحو مدينة الخنافس للالتحاق بالجيش الثاني والهروب من جحيم الحصيد. وصل الجنود الهاربون من مدينة الحصيد للخنافس قبل وصول لواء أبي ليلى السعدي بوقت قصير، فلما علم القائد الفارسي مهبوذان بما حل بهم وباقتراب اللواء الثاني للمسلمين منهم، قرر ألا يشتبك مع المسلمين وخرج من مدينة الخنافس على الفور، وذهب للانضمام إلى القبائل العربية المجتمعة في مدينة المصيخ تحت قيادة هذيل بن عمران. فلما وصل اللواء أبي ليلى للمدينة بعد ذلك وجدها خالية تماما من الفرس، فعسكر بها وبعث برسالة إلى خالد بن الوليد ليخبره بتحرك الفرس نحو المصيخ.
وصلت الأنباء إلى خالد بن الوليد بانتصار المسلمين في مدينة الحصيد وهروب الفرس من مدينة الخنافس نحو مدينة المصيخ، فتعجب من هذا التصرف، فبهروبهم في ذلك الاتجاه تركوا الطريق خاليا نحو العاصمة الفارسية للانقضاض عليها وإسقاط الإمبراطورية الفارسية كلها، فلم تكن هناك بالعاصمة سوى حامية قوية للدفاع عنها. ومن جهة أخرى فإن تجمع العرب بالثني والزميل لم يعد يشكل تهديدا على الحيرة، فالنكسات المتتالية للفرس سوف لا تشجع العرب على المغامرة والقيام بأعمال عدائية، فكان على خالد رضي الله عنه أن يختار بين ثلاثة أهداف: إما الهجوم على العاصمة الفارسية، أو الاتجاه نحو الجيش الإمبراطوري المزود بالعرب في المصيخ، أو التوجه نحو العرب بمدينتي الثني والزميل. وبعد تفكير عميق قرر خالد أن يستبعد الهجوم على العاصمة الفارسية لحرصه على اتباع أوامر أبو بكر الصديق رضي الله عنه، والذي شدد عليه بعدم التوغل داخل أراضي العراق إذا ما كانت هناك قوات للعدو تتمركز خلف الجيش، فخشى في حالة ذهابه للعاصمة أن تتقدم القوات الفارسية والعربية في المصيخ والثني والزميل وتهجم على مؤخرة جيشه، أو تنقض على مدينة الحيرة وتستولي عليها بعدما أصبحت مركزا لإدارة العمليات منها، فتنقطع بذلك وسيلة اتصاله بالصحراء. ولذلك قرر أن يكون الهدف القادم هو مدينة المصيخ، لأنه الخطر الأكبر عليهم، ولأن باستطاعته التعامل مع العرب في الشمال الأقل عددا فيما بعد. وبعد أن حدد مكان تمركز القوات المعادية له في مدينة المصيخ بدقة، رسم ملامح خطة الهجوم الذكية وأرسل لقادته بمدينتي الحصيد والخنافس بتفاصيلها. خطة خالد رضي الله عنه اعتمدت على الهجوم على القبائل العربية والفارسية من خلال ثلاثة محاور رئيسية وفي خلال الليل، حتى يفاجئ الجميع ويقضي عليهم قبل أن يستعدوا للقتال. فكان على كل لواء من ألوية المسلمين أن يتقدم من مكانه الحالي في الحصيد والخنافس وعين التمر ويسير من طريق مختلف حتى يجتمعوا معا عند نقطة التقاء معينة خارج مدينة المصيخ في ساعة ويوم محدد، وعندئذ يهجم الجميع على معسكر الفرس والعرب من اتجاهات مختلفة ويقضوا على كل من بداخله دون أن يخسروا نقطة دم واحدة. وبالفعل انطلق كل قائد مع لوائه من الطريق الذي رسمه خالد بن الوليد في سرية تامة، وتحركت القوات سريعا بمنتهى الدقة حتى وصلوا جميعا في الساعة المحددة من قبل خالد بن الوليد، وبدأوا في التحرك نحو معسكر العدو. في تلك الأثناء كان العرب والفرس مستغرقين في النوم بعدما جاءت آخر التقارير لهم ببعد المسلمين عن مكان تجمعهم، فاطمأن الجميع في هذه الليلة وخلدوا للراحة. ولكن ما هي إلا ساعات قليلة حتى انقضت ألوية المسلمين من مختلف الاتجاهات على المعسكر، وتحول المعسكر الهادئ إلى جحيم على كل من فيه، فذبت الفوضى والرعب في قلوب الفرس والعرب، وبدأوا بالفرار في كل مكان، فتم ذبح الآلاف منهم، وسدد لهم المسلمون الضربات المتتالية في كل جهة، واستطاع عدد قليل من العرب والفرس أن يهربوا سريعا من المكان، وعلى رأسهم قائدهم العربي الهذيل بن عمران. ومع إشراق شمس اليوم 19 من شهر شعبان في العام 12 هجريا كان المسلمون مسيطرين على المعسكر بالكامل. هرب الهذيل بن عمران ومن معه من العرب والفرس والتحقوا بقبائل العرب المجتمعة في مدينتي الثني والزميل، ولذلك قرر خالد بن الوليد أن لا يضيع الوقت وينقض سريعا عليهم باستخدام نفس الأسلوب الذي استخدمه في الهجوم على مدينة المصيخ. فأمر لوائي القعقاع بن عمرو وأبي ليلى بالتقدم من خلال طرق مختلفة على جانبيه، على أن يتقدم هو في طريق آخر بينهما، ويلتقوا جميعا عند حدود مدينة الثني ويهجموا على من بها، وأمرهما بالتحرك سريعا قبل أن يستعد من بداخل المدينة لهم. وبالفعل تقدم كل قائد من طريق مختلف عن الآخر كما حدد خالد بن الوليد، وصاروا جميعا حتى وصلوا على حدود مدينة الثني. وفي ليلة 23 من شعبان انقضت ألوية المسلمين الثلاث من ثلاثة اتجاهات مختلفة على معسكر الأعداء، وأعملوا السيوف بهم حتى استطاعوا إبادة كل من بداخل المعسكر، وعلى رأسهم قائدهم ربيعة بن بجير. وتم أسر الشباب، وترك المسلمون النساء والأطفال في حال سبيلهم بالمعسكر. ورغم ذلك لم يلجأ خالد للراحة بعد سيطرته على المعسكر،
فأراد أن يتقدم سريعا نحو مدينة الزميل قبل أن تصل الأخبار لهم بما حدث في الثاني، وساعده على ذلك عدم هروب أي شخص من المدينة بسبب التنفيذ المتقن للهجوم. فتقدم مع ألويته الثلاث باستخدام نفس الأسلوب، واستطاع الهجوم عليهم خلال الليل، وتم ذبح الآلاف من المقاتلين في ذلك اليوم. في صباح اليوم التالي جاءت الأخبار إلى خالد بن الوليد بتجمع العرب تحت قيادة هلال بن عقة بمدينة الرضاب، فعزم أن يتحرك إليهم سريعا ويقضي عليهم. ولذلك بعدما فرغ من توزيع الغنائم على المسلمين وإرسال الخمس إلى الخليفة بالمدينة، تحرك سريعا مع الجيش كاملا نحو مدينة الرضاب. ولكن بعد وصوله تفاجأ كثيرا عندما وجد المدينة خالية من أي بشر، فالقبائل العربية كانت قد سمعت بما حل بالفرس والعرب معا في مدن الحصيد والمصيخ والثني والزميل، وقرروا أن يتخلوا عن هلال ومن معه، وانفض التجمع سريعا بعدما علموا باقتراب خالد بن الوليد منهم، وتركوا المدينة خالية تماما أمام جيش المسلمين لضمها. تمكن خالد بن الوليد من سحق 4 جيوش كاملة من الفرس والعرب في أقل من شهر واحد، وكان ذلك ضمن منطقة عمليات تبلغ 100 ميل، وقد نجح في ذلك من خلال تحريك ألوية الجيش المختلفة مثل قطع الشطرنج، واستطاع بسط السيطرة على المنطقة والقضاء على أي مقاومة بها. وعاقب الفرس على مغامرتهم وخروجهم من العاصمة لقتاله، فالطريق الآن أصبح ممهدا تماما للتوجه نحو العاصمة الفارسية وانتزاعها من الفرس، ولكن كان عليه أن يؤجل تلك الخطة لوقت لاحق، فقد جاءت إليه الأخبار بتجمع قوات كبيرة ولأول مرة من الروم والفرس والعرب معا في مدينة الفراد، وكانوا في غاية التصميم على عقابه على التوغل في المنطقة إلى ذلك الحد. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.